أثابكم الله وبارك فيكم، يقول: ما حكم إلقاء الأناشيد التي ليس معها محرم وحكم الاستماع إليها؟ الأناشيد إذا كان الإنسان يلقيها على سبيل التعبد والتقرب فلا شك أنها بدعة وأنها من المنكرات، لأن القرب مبنية على التوقيف، والتقرب بالأناشيد من نوع تقرب الصوفية بالسماع، وهذا حرام، لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن الصحابة رضوان الله عليهم. أما إذا لم يكن على سبيل التقرب والتعبد وإنما على سبيل العادة والترفيه ونحو ذلك، فالأناشيد على أقسام، منها ما يشبه الغناء تماما وتدخل فيه المؤثرات، ولا سيما بالكمبيوتر اليوم بالحاسب الآلي تدخل مؤثرات حتى تصبح كأنها آلة موسيقية، وإذا سمعت كأنها موسيقى ويشتبه عليك الأمر، وهذا لا شك عندي أنه غناء، وأنه من الغناء المحرم الذي لا يجوز. الآن بعض المنشدين يتشبهون بالمطربين، بل يذهبون إلى الملحنين الذين يلحنون الأغاني للمطربين من أجل تلحين هذه التي يسمونها الأناشيد، بل قد وصل الحال إلى أنها قد تسجل في الاستديوهات العالمية وتدخل عليها مؤثرات مثل الموسيقى. هذه حرام، لا شك عندي في أنها حرام وأنها داخلة في الغناء المحرم. حتى الآن حتى الألفاظ أصبح ما يسمونه بالأناشيد ويقولون الإسلامية، أصبح المنشد ينشد عن الحب والغرام والهيام ونحو ذلك، وقسم ليس فيه هذا، فليس على طريقة المطربين ولكنه يشغل عن ذكر الله، بحيث يكون غالبا على الإنسان يكون سماعه للأناشيد أكثر من سماعه للقرآن، وهذه تكون محرمة لأنها تصد عن ذكر الله سبحانه وتعالى. وقسم ليس من الأول ولا الثاني، ولكنه ترنم بكلمات طيبة في أوقات يعني ليست غالبة على الإنسان وتشبه الحداء، فهذا من المباح، لا يمدح ولا يذم، لا يمدح ولا يذم. هذا آخر ما ظهر لي بالنظر وتكرار النظر في مسألة الأناشيد. نعم.